السلام عليكم. غادي نكملو ان شاء الله على الكون تاعنا ميكانيك اناليتيك. دونك نقول لكم تسمحوا لي بزاف باسكو كان عندي شي شغل وضيعت بزاف تاع الوقت. دونك اون فا راترابي، غادي نعوضو. اليوم غادي نكملو على الكور، بقالنا واحد دو بارتي لي خفاف في الصح وموراها نمشيو نديرو لي زيكزام افيك كوريكسيون. دونك في هاد الكور نتاع اليوم غادي نديرو ما يسمى لي كروشي دو بواسون. نديرو ما يسمى لي كروشي دو بواسون. بواسون هو واحد العالم فرنسي كان في ديك الفترة نتاع لاغرونج و لابلاص، و كان تلميذ نتاع لابلاص. دونك في الميكانيك كلاسيك كاين دي غروندور اللي راهم كونسيرفي. دونك كاين دي غروندور اللي كيتكونسيرفاو من ديال الموفمون، كنلقى واحد الغروندور فيزيك اللي كيتكونسيرفا ما كيتغيرش. دونك هادو كنسميوهم اما دي غروندور كونسيرفي ولا كنسميوهم دي زانتيغرال بروميير، يعني كونستون دي موفمون. دي زانتيغرال بروميير يعني غير تنتيغريهم غير واحد المره. دونك اون جينيرال كيما تكون شي فونكسيون عندنا تعتمد على لي كوردوني جينيراليزي، تعتمد على لامبيلسيون جينيراليزي، دونك وتعتمد على لو طون. دونك اون جينيرال دونك كنعرف لا ديريفي نتاعها توتال بارابور او طون. هو طبعا لا ديريفي بارسيال نتاع اف بارابور ا. دونك هاد الدالة اف كتعتمد على كيو وعلى بي وعلى تي بارابور ا كيو اي زائد لا ديريفي نتاع اف بارابور ا بي اي، هنا دي دو كيو اي دي دو بي اي زائد لا ديريفي نتاع اف بارابور ا تي دي دو تي. دونك بما انني قسمت على دي دو تي حتى انا نقسم على دي دو تي ونقسم على دي دو تي ونقسم على دي دو تي. دونك داكشي اللي كتبتو الاول هو اي ديفيرونسيال. دونك وشنو غنلقى؟ نلقى بلي دي دو اف سيغ دي دو تي تساوي لا ديريفي دو اف بارابور ا كيو اي دي دو كي اي سيغ دي دو تي هي كيو اي بوان زائد لا ديريفي دو اف بارابور ا بي اي و دي دو بي اي سيغ دي دو تي هو بي اي بوان زائد لا ديريفي دو اف بارابور ا تي دي دو تي سيغ دي دو تي هي واحد. دونك نكملو هنا. دونك كنا شفنا حنايا في الكور اللي قبل، شفنا بلي الكيو اي نتاعنا كيو اي هي الديريفي نتاع اش بارابور بي اي، وشفنا كذلك بلي بي اي بوان هي الديريفي نتاع اش بارابور كيو اي مع واحد الموا هنايا. هادو دو زيكواسيون كنا شفناهم من قبل. بي اي هنايا عندنا الديريفي بارابور كيو اي. دونك عندنا دو زيكواسيون اللي شفناهم من قبل. شفنا ليكواسيون نتاع هادو كيتسموا لي زيكواسيون دو هاميلتون. شفنا الديريفي نتاع كيو اي بوان كيو اي بوان هي الديريفي نتاع اش بارابور بي اي، و بي اي بوان هي الديريفي نتاع اش بارابور كي. دونك هاد لي دو غادي نعوضوهم هنايا في هاد لو تيرم باش نلقاو الديريفي نتاع اف تاعنا. دونك هاد الديريفي نتاع اف بارابور هاد لي دو تي نلقاو يساوي هو الديريفي نتاع اف بارابور كيو اي بوان نعوضوها هي الديريفي نتاع اش بارابور بي اي زائد ديريفي نتاع اف بارابور بي اي هي موان لا ديريفي دو اش بارابور كي. دونك هاد بليس نعوضها بلو موان وندير ديريفي دو اش بارابور كيو اي زائد لا ديريفي دو اف بارابور تي. هاد لو تيرم ما حديتش فيه. دونك ما يسمى لي كروشي دو بواسون. هاد لي كروشي دو بواسون دونك ما يسمى لي كروشي دو بواسون هو هاد التيرم اللي كاين هنا. دونك هادشي يساوي
le crochet de poisson de f avec h زائد la dérivée de f par rapport à t. Donc هذا d de f par rapport à d de t. دونك هذه هي لا فورميل فينال اللي غادي نحتاجوها باش نخدموها. هي ابخي وشنو عندنا بلي هاد لو كروشي دو بواسون باغ ديفينيسيون غادي يكون هو اف، كنوطيو هكذا كروشي مع اش هو ديريفي، دونك بصفة عامة ماشي غير اف مع اش. دونك اف فونكسيون جي هو ديريفي كيو ديريفي بي ديما عقلو هكا موان لا ديريفي يتقلبو هادو تولي بي لا ديريفي بارابور كي. دونك هادو كيتقلبو ولكن لي فونكسيون الفوق كيبقاو هما اف جي اف جي. دونك هادي هو لا ديفينيسيون تاع لو كروشي دو بواسون في هاد الحالة اف مع اش لان عندنا اف و اش، دونك بصفة عامة اف و جي. ولكن هنايا راني شوية زربت، دونك في هاد الكور تاع ميكانيك اناليتيك نتاعي اللي خدمت معكم كنت بحال هنايا نورمالمون كي اي و كي اي. هنا راه عندي نورمالمون لا سوم على اي، وهنا نورمالمون عندي لا سوم على اي. دونك هنايا حتى هنا نورمالمون يكون عندي كيو اي و بي اي، وعندي هنا بي اي و كي اي. نورمالمون عندي لا سوم هنا على اي وهنا عندي لا سوم على اي. دونك غادي نشوفو في لي زيكزومبل كيفاش يعني نخدمو مع لا سوم. دونك هذا هو باغ ديفينيسيون لو كروشي دو بواسون. ودونك اهم معادله عندنا هنا هي هاد المعادله اللي تبعنا في الفيزيك بزاف وموراها تشوفوها فيزيك ستاتيستيك اللي كيتسمى ليكواسيون دو ليوفيل. دونك اي غروندور فيزيك بار اكزومبل ناخدو حنا على سبيل المثال ابسط حاله هنا ناخدوها، ابسط حاله ناخدوها هي من يكون عندنا لو كروشي دو بواسون تاع الهاملتونيان. دونك ناخدو دي دو اش بارابور دي دو تي. دونك هادي هي ليكواسيون نطبق، هي اش مع اش زائد لا ديريفي دو اش بارابور تي. ابليكاسيون تاع هاد ليكواسيون ديريكت. دونك كيلكو سوا هاد لا فونكسيون لا ديريفي توتال نتاعها كيتكتب على هاد الشكل، لا كروشي دو بواسون زائد ديريفي بارسيال بارابور تي. دونك هنا لا كروشي دو بواسون تاع واحد الفونكسيون اش مع اش قلنا هو الديريفي بارابور كي تاع اش، الديريفي تاع اش بارابور بي ناقص الديريفي تاع اش بارابور كي بي في الديريفي تاع اش بارابور كي. دونك شو كتلاحظ هادو راه هو نفسه هادو، دونك هذا كيساوي زيرو. دونك الكروشي دو بواسون تاع اي فونكسيون مع راسها كيساوي زيرو. دونك شنو كيبقى لنا ديزولي، دونك شنو كيبقى لنا غير هاد لو تيرم هذا. دونك اوتوماتيك دي دو اش سيغ دي دو تي كيساوي لا ديريفي دو اش بارابور تي. دونك هنايا واحد الكلمه كنتو كتسمعوها بزاف ديجا جو بونس. دونك هنا في هاد الحاله الا كان عندك اش هو داله غير اش في كيو و بي كتستلزم لك بلي ديريفي دو اش بارابور تي يساوي زيرو. دونك وفي التالي كتلقى بلي هاد لو تيرم كيساوي زيرو. وشنو كتقول هنا؟ إلا كان عندك الهاملتونيان نو ديبون با اكسبليسيتمون دو تي سيتادير لا ديريفي توتال نتاعو يقال زيرو، دونك كنقولو بلي السيستم راه عنده واحد لينيرجي كونسيرفاتيف، سيستم كونسيرفاتيف. دونك الهاملتونيان هو اللي عنده حالة بسيطة، إلا ما كانش يعتمد على الزمن صراحة، يعني كيبان فيه الزمن يعني في الاكسبريسيون تاعو ماشي امبليسيتمون اكسبليسيتمون، راه كيكون عندي سيستم كونسيرفاتيف يعني لينيرجي كتكونسيرفا. دونك هذه حاجه مهمه بزاف. دونك الا كان عندي الهاملتونيان تاعي كونسيرفاتيف يعني ما يعتمدش على الزمن اكسبليسيتمون، نقدر بحال في ليكواسيون دو شرودينغر نقدر نطبق لي زيتا ستاسيونير ونحل ليكواسيون او فالور بروبر بلا ما نحتاج نحل ليكواسيون اللي كتكون شويه معقده من كتعتمد على الزمن. دونك هذه الحاجه الاولى. هذا بحال اكزامبل عطيناه وصافي. دونك نمشيو اكزامبل الثاني اللي غادي نديروه هادشي هنايا انتر. نمشيو اكزامبل الثاني. دونك غادي نحاولو نكالكيليو لو كروشي دو بواسون بحال تاع دي غروندور اللي كنعرفوهم ديجا، بحال على سبيل المثال لو كروشي دو بواسون نتاع كيو اي مع بي اي شحال يساوي. دونك نطبقو العلاقه ديريكت نتاع لو كروشي دو بواسون. دونك هادشي كيو اي مع بي اي. دونك غادي نكتب لكم لو كروشي دو بواسون بلا سوم باش يكون شويه باين.
دونك كيو اي مع بي اي هي عندنا لا ديريفي دو كيو، نسمي هادي لا نورمالمون نسمي هادي بي كيو اي بي جي وهادي بي جي. دونك غادي ندير هنا لا سوم على كا، هنا كيو كا، وهنا لا ديريفي بارابور بي كا ناقص لا ديريفي بارابور بي كا. دونك هاد لا سوم عليهم كاملين لا ديريفي بارابور كيو كا. هنايا عندي كيو اي، هنا عندي بي جي، هنا عندي الفوق ما كنبدلش بي جي. دونك شكون اللي كيتشونجا لتحت؟ كا بي بي كا. دونك لا سوم راه على كا. دونك هنايا كاين واحد الحاجه، دونك ملي كنديريفي بحال اكس بالنسبه لاكس راه هادشي يساوي واحد، ولكن ملي كندير في اكس بالنسبه لايكغيك هادشي كيساوي زيرو. دونك اكس و ايكغيك راهم انديبوندون. لا ميم شوز هنايا ملي كنقول لك الديريفي نتاع كيو اي بالنسبه لكيو كا، دونك هادشي الا جيت تشوف نخلي لا سوم هناكا راه هو دلتا اي كا. دونك الا كانت اي تساوي كا، يعني بحال يكون عندي الديريفي نتاع كيو اكس على الديريفي نتاع كيو اكس، وهادشي يساوي لي واحد. وإلا كانت اي تخالف كا يكون عندي بحال الديريفي نتاع اي اكس على اي ايكغيك يساوي زيرو. دونك دلتا اي كا هي لو سيمبول دو كرونيكير اللي كيساوي لي دلتا اي كا راه عندنا معروفة كنعرفوها، كتساوي واحد إلا كانت اي تساوي كا، وكتساوي زيرو إلا كانت اي تخالف كا. دونك هادي كتميز لي برودوي سكالير. دونك عندنا بي جي بالنسبة لبي كا نورمالمون هو دلتا جي كا. لا ميم شوز عاوتاني بي لا ديريفيت بي بالنسبة لبي اكس بالنسبة لبي اكس يعطيك واحد، بصح لا ديريفيت بي ايكغيك بالنسبة لبي اكس يعطيك زيرو، لأنه بي اكس ما تعتمدش على بي ايكغيك. داكوغ. دونك غادي نكملو هادو غير دي غومارك كنزيدهم. دونك دلتا اي كا دلتا جي كا ناقص، دونك هنا عندي كي بالنسبة لبي، الور هنا واحد الحاجة بي تخالف نورمالمون افيك كي بي اي كي سون انديبوندون. يعني واش شنو؟ يعني كي ما كتعتمدش على بي ولا بي ما كتعتمدش على كي. دونك هاد الترم هذا دروب اوت، يعني غادي يمشي للزيرو، يبقى لي هنا غير صفر. دونك يبقى لي لا سوم سور كا دلتا اي كا دلتا جي كا. دونك هنا فوقاش هادشي كيتكونسيرفا؟ دونك من لا بروبريتي الا كانت اي تساوي كا هادشي يساوي واحد، الا كانت جي عاوتاني تساوي كا يساوي واحد، الا ما كانتش جي ولا اي تساوي كا يخالف زيرو. دونك هاد كا وشنو غادي دير؟ غادي تعوض كا بحال ناخدو على سبيل المثال غير هادي، هذا هو دلتا اي بي جي. دونك كا غادي تعوض باي، يبقى عندنا دلتا لا سوم غادي يمشي و كا غادي تعوض باي، تبقى عندي دلتا اي جي. دونك راه باين الا كانت اي تساوي جي هادشي يساوي واحد، الا كانت اي تخالف جي هادشي يساوي زيرو. دونك في التالي يبقى عندي كيو اي بي جي تساوي هاد الاكسبريسيون هذا. دونك هادي بروبريتي مهمة، وهادي راه شفتوها ديجا في ميكانيك كوانتيك. دونك غادي نعطي واحد ليكزومبل سامبل. ناخدو كيو اي هي اكس و بي جي هي بي اكس. دونك يعني كيو اي يعني بحال عندي غير دوغري د ليبرتي وحده، يعني كي واحد هي هي اكس. دونك اكس مع بي اكس هي لا ديريفي نتاع اكس بالنسبة لاكس، لا ديريفي نتاع بي اكس بالنسبة لبي اكس ناقص لا ديريفي نتاع، دونك ما بايناش غادي ندير ناقص هنايا، ناقص لا ديريفي نتاع اكس بالنسبة لبي اكس لا ديريفي نتاع بي اكس بالنسبة لاكس. دونك اكس على اكس تعطينا واحد، و بي اكس على بي اكس تعطينا واحد، ناقص اكس بالنسبة لبي اكس زيرو، و بي اكس بالنسبة لاكس زيرو. دونك شنو كنحصلو على واحد. دونك
من كانت إي يعني إكس بي إكس إيكغيك بي إيكغيك، دونك أون جينيرال إكس بي إكس تساوي، دونك أون جينيرال كذلك إيكغيك بي إيكغيك تساوي واحد، زاد بي زد تساوي واحد، الاختلاف زيرو. هذه دونك دوزيام شوز هو